السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم كيف كتشوفوا غادي نديرو كيكه الزبره هكا كيقولوا ليها. اللي كتكون بهذا الشكل هذا. اليوم غادي نديروها باللبن وغنوريكم كيفاش نزينوا بالشوكولا ولا كيفاش نشكلوا الشوكولا للتزيين. بسم الله، نبداو بالمكونات. كنحتاجو هنا كاس ديال الزيت، كاس تقريبا ممتلئ، كاس ديال السكر، كاس ديال اللبن، 4 البيضات. غادي نعزلو صفار ديال البيض على البيض ديال البيض كلها بوحدو. وغادي نديرو هنا ياغورت ديال الفانيلا، هنا كيس سكر الفانيلا، وثلاثه ديال الخمارات، وثلاثه الكيسان ديال الدقيق الابيض. بسم الله، نبداو في طريقه التحضير. هنا اول حاجه غادي نطلعوها هي الصفار ديال البيض. ناخذ واحد الاناء، غادي نديرو فيه 4 صفار ديال البيض. كيف قلنا غادي نحيدو البيض وغادي ناخذ 4 صفار ديال البيض، وغادي نطلعوه بالخلاط الكهربائي ولا بالطراب الكهربائي، ولا تقدروا تطلعوه حتى بيديكم، ولكن انا كنفضل ندير الطراب الكهربائي حيت دغيا كيطلع لينا الخليط. غادي نبقاو نطربوا في الصفار ديال البيض حتى كيولي تقريبا ابيض اللون وكيطلع لينا ولا كيتضاعف الحجم ديالو. هنا كنزيدو غير شويه السكر، ما كنزيدوش الكاس كامل حيت السكر الاخر غادي نزيدوه في البياض ديال البيض. غادي نزيدو شويه ديال السكر وحنا كنطربوا الصفار ديال البيض حتى كيتضاعف الحجم ديالو، وكيف قلت لكم كيولي تقريبا في اللون الابيض. هنا زدنا كاس ديال الزيت وغادي نزيدو كاس ديال اللبن وحنا كنطربوا طبعا، وغادي نبقاو نطربوا الخليط ديالنا عاوتاني مزيان بهذه الطريقه هذه. ودابا غادي نزيدو الياغورت ديال الفانيلا مع التحريك طبعا. ودابا كنحطوا الخليط ديالنا جانبا باش نوجدوا الخليط الثاني. هنا غادي نديروا الخليط الثاني اللي هو ديال بيض البيض. غادي نطربوا البيض البيض حتى كيولي عباره عن كريمه. هاد الطريقه هذه هي اللي كتخلي الكيك ناجح وزوين. هنا غادي نديروا البياض ديال البيض، غادي نزيدوا ليه السكر سنيده شويه بشويه حتى كيطلع لينا مزيان كيف كتشوفوا هنايا، غير شويه بشويه، ما كنحطوش دقه واحده حتى كيطلع لينا الكريمه كيف غتشوفوا في الاخر. كتشوفوا الخليط ديال بياض البيض كيولي بهذه الطريقه هذه. ديك الساعه كنوقفوا التحريك وكنضيفوا للخليط صفار البيض مع التحريك. هنا كنبداو نحركوا الخليط ديالنا بهذه الطريقه هذه باش نزيدوا ليه الدقيق والخميره. كنحيدوا الطراب الكهربائي وكنبداو نحركوا. هنا في هذه المرحله هذه كنبداو نحركوا غير بيدينا باش ما نخرجوش الهواء من الخليط وباش ما نهرسوش الخميره. هنا غادي ناخذوا 3 ديال الخمارات، غادي نزيدوهم للدقيق
ملي خلطنا الخميره مع الدقيق دابا غادي نخلطوهم مزيان وغادي نحطوهم في الخليط ديالنا وغادي نحركو كيف قلت لكم شحال هادي من الاسفل الى الاعلى باش الهواء ما يخرجش لينا من الخليط. غنضيفو الدقيق شويه بشويه وغادي نحركو من الاسفل الى الاعلى كيف كتشوفوا بهذه الطريقه هذه حتى نكملوا الدقيق ديالنا. دابا ملي الدقيق تخلط لنا مع الخليط غادي نبداو نديرو الزواق ديال الزبره. باش غادي نديرو غادي نقسمو الخليط على جوج، النص غادي نديروه بالكاكاو والنص غادي نديروه بلا كاكاو، يعني النص غيبقى ابيض والنص الاخر غيكون اسود. دابا كيف كتشوفوا قسمنا الخليط على جوج، النص الاخر غادي نديرو فيه الكاكاو باش يولي في الاول اسود. انا تقريبا درت معلقه كبيره ديال الكاكاو، نتوما على حسب الخليط كديروا الكاكاو كتزيدوا غير شويه بشويه حتى كيعطيكم اللون اللي بغيتو. هنا عندنا المول درنا فيه دهناه بالزيت والدقيق، كنحطوا المول هكا وكنكبوه شويه من الابيض وكنخويو فوق منه شويه من الاسود، كنكبوه عاوتاني تقريبا معلقه ديال ولا اكثر ديال الابيض بحال هاد الطريقه هادي شويه، كنسرحوه مزيان وحنا كنضربوا المول وكنزيدوا شويه من الاسود وكنبقاو غاديين بحال هكا ابيض اسود ابيض اسود ابيض اسود حتى كنساليو الخليط ديالنا بجوج. هو الشكل ديالنا وكتحطوه في الفرن على حسب الفرن ديالكم. انا حطيته تقريبا شي 20 دقيقه بحال هكاك، نتوما على حسب الفرن ديالكم حتى كطيب وكطلع وما نحلوش على الفران طبعا. ودابا بما طابت الكيكه غادي نديرو طريقه تشكيل الشوكولاته على شكل اوراق ذهبيه. هنا عندنا الشكلاط، انا درت كالا ذوبته في حمام مريم شوكولاط اسود. هنا كناخذ ورق الزبده كنكمشوه بهذه الطريقه هذه، كنكمشوه مزيان حتى كيولي بحال هكا وكنحطوه بهذه الطريقه هذه، كنخويو فوق منه الشكلاط اللي ذوبناه. انا هنايا استعملت غير شويه ديال الشكلاط ما درتش بزاف حيت ما غاديش ندير بزاف ديال ما غاديش نستعملو بزاف في التزيين. نتوما كديروا شحال ما بغيتو. حو فوق ورق الزبده بهذه الطريقه باش يكون رقيق ما يكونش غليظ، يكون رقيق. ونحاولوا نسرحوه بطريقه مزيانه. لما كتعطيكم هذا الاداه تقدروا تكتفيو غير بمعلقه صغيره ولا بموس. وغادي نخليوه حتى ينشف لينا ولا يكرم. والا كان البرد كتقدروا تخليوه غير في برا، ولا كان الصهد كديروه لداخل في الثلاجه. هنا انا برد ليا ولا كرم ودابا كنبدا نهرس فيه على شكل رقائق غير بشويه حيت رقيق بزاف دغيا كيتهرس. خصنا نهرسوه غير بشويه تشوفوا بهذه الطريقه هذه. هنا كناخذوا
ملمع ولا ملون غذائي باللون الذهبي. وكناخدو واحد الشيته داك اللي كيديروا بها البيض ولا غير بيديكم، وكن بحال كنلونوهم غير شويه بشويه. كناخد غير شويه ديال الملون الغذائي وكنحطو الشيته فيه، وكنبداو نلونوهم غير بشويه باش ما يتهرسوش لينا. هكا كيتشكل لينا هاد الزين هذا ساهل كيف كتشوفوا. شوفوا الكيكه طابت لينا. دابا غادي نحطو فوق منها لاصوص ديال الشكلاط. راه فايت ليا وجدتها معكم. هاد لاصوص هادي فيها تقريبا معلقه ديال الكاكاو، معلقه ونص ديال النشا، وكاس ديال الماء. كنحطوها فوق النار حتى كتقال لينا شويه مع التحريك طبعا، وكنديروها بحال هكا فوق الكيك. كيف كتشوفوا هو الكيك وجد لينا. دابا غادي نحطو التزيين ديالنا. درت هاد رقائق ديال الشوكولا ولا اوراق الذهبيه، وجات على هاد الشكل هاد الشكل هذا عفوا. نتمنى تعجبكم. بصحه وراحه وبسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.